جات لك فكره، صورت، جيت تمنتج، بعد ساعه قفلت البرنامج. ليه؟ حسيت بان كل حاجه ناقصه. انا بعمل كده طول الوقت، كل مره ابدا مشروع اتحمس اصور، اقول المره دي لازم اطلع حاجه جامده، ابدا اعمل مونتاج، اكتشف ان مفيش لقطات كفايه، والصوت مش احسن حاجه، والمشهد مش كامل، فبدل ما اكمل بسيب البروجكت. بس بعد فتره فهمت ان المشكله مش في المونتاج ولا في التصوير، المشكله اني بحكم على الفيديو قبل ما يخلص، وكمان بقارن نفسي بناس جامده، وبقول اني لازم اطلع حاجه يا اما زيهم يا اما احسن منهم كمان. وده شيء حلو ووحش في نفس الوقت، بس هنتكلم عليه في فيديو تاني. خليني بس دلوقتي نتكلم في النقطه الاولانيه. مشكلتي ان لما باجي اعمل مونتاج ببقى مستني ان الفيديو اللي يطلع يبقى فيديو جاهز للنشر، مش نسخه اولى. وعموما مفيش فيديو بيطلع حلو من اول مره. الحل اللي بدات انفذه ان ابدا مونتاج وانا ناوي ان انا اخلص الفيديو لحد الاخر، ايا كان بقى وحش حلو، في قطات مش مظبوطه، ما في ساوند افكت مش مظبوطه، المهم ان انا اكمله لحد الاخر، وبعد كده ابدا اعدل عليه على الحاجات اللي هي محتاجه تتعدل. بس لازم اكمل الفيديو لحد الاخر. ولو انت بتسيب البروجكتات بتاعتك في النص فانت مش فاشل، انت بس مستعجل على النتيجه وعايز النتيجه باكمل وجه. وعموما الكلام ده مش في المونتاج بس، بل في جميع المجالات. ولو انت عندك نفس المشكله اكتب لي في كومنت، وما تنساش اللايك والسبسكرايب. سلام.